بيكم. غبت عليكم برشا، نعرف الله غالب، مش مني، ظروف. ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. هاني جيتكم من كوجينتي باش نطيبوا مع بعضنا ان شاء الله الفطور. شنو باش نعمل؟ باش نعمل لوبيا باللحم العلوش. خذيت لهنايا عندي لحم علوش بالعظم ومن غير عظم. تو باش نحط البصل، عندي البصل هذايا الاحمر باش نقصو هكا جويد. شنو اخر؟ استنى، اول حاجة زاد عندي الزيت. نشعل هكا الغاز على نار. باش نحط الملح، نحط انا من الاول هكا اللحم باش نخليه هكا يتقلى دوب اللي شوية بركة مع البصل. اليوم normalement باش نوريكم حتى العشية شنو باش نعمل. حاسه اول حاجة عرفتوا قلت خليني نركب فيها الفطور. لا لا لا، نظمت حكيت يا ربي البيت البانو، لا نسيت. déjà صورت شوية هكا مقطع معاكم تو تشوفوا من بعد. توا خاطر سوفي رقت بنتي، جيت نجري، صدقوني جيت نجري الكوجينه، خاطر تجي معايا الكوجينه وما نحكيلكمش. المهم اكيد راه عندكم كلكم صغيرات ما تعرفوا شنو هي اللي قصدي عليه. قلت عاد شنو باش نعمل؟ انا راني خرجت اللحم الصباح، قلت يا صابرين تعمل جلبانه والا تعمل لوبيا. بعد قلت كان عندي لوبيا، انا الحقيقة راني لوبيا لا نشريها يعني كعب نحطها في الماء لا حتى شيء، ياخذوا من رجلي هذوما سنة نوريهم لكم الحكوك هذوما الحاضرين تاك juste في الاخر هكايا نشللها ونحطها تزيد تعمل غلوه مع المرقه. حتى الحمص الحق ما نشريش اللي هكا نفخ الحمص ولا مادام هذا موجود باش نقعد نشري. نقول هذايا اللوبيا في الحكوك حاضره، juste نفرخها في صحفه والا في هكا حاجة، نشللها بالطبيعة بالكدا بالكدا، ومن بعد نحطها يعني عند رسول الله نرميها مع الصوص مع اللوبيا يعني تطيب في عقلها. النحاسه هاكا شفتوا. OK البصل نحبو انا سايبك الماء نتاعو والكل مع اللحم. وعندي الطماطم، عندي نوع هذايا ماخذتها من اديكا، فما تشوبات الاكثرية وليت ناخذ هكا، انا ما عادش ناخذ من عند الاتراك ولا من عند العرب، ديما الاكثرية ناخذ من هذايا، تعجبني على الاخر سواء هذه والا التوبات، نحسهم يبنوا الماكلة على الاخر. ساعات نخلط راهو حتى مع الطماطم الاخرى هذيك ال fraîche. حطيت لهنا مغرفه طمطومه، مغرفه كبيرة، وعندي لهنا الفلفل، هذا فلفل العربي تعرفوه اكيد. بلا شكون جاي سامحوني لحظة برك، شكون باش يجيني انا تو. بسم الله فجعوني وبنتي راقده، هاي قامت رصات لها. oh là là هكا هنا هاني حطيت الفلفل وحطيت الطماطم، نخليهم هكا دوب الليش يتقلاو شوية، وبالطبيعه انا يدي ما تنحاش يعني نقعد نحرك هكا باش يدخل كل شيء في بعضه. يا ربي طفيت على الغاز، انا زريتو كي نخرج من الكوجينه لازمني نطفي عليها الغاز، تقوم بنتي ولا حاجة نعرفش خاطر نجم تتحرق لي الماكلة، نولي نطفي ونمشي على راحتي ما نقعدش هكا مشغوبه. طاولة هنا باش نبدا نمرق بالطرايف، ماء سخون بالطبيعة. بسم الله. لهنايا كطاو باش نزيد نمرقها بالماء بالباهي ونغطيها ونخليها تطيب. انا راني اللوبيا وسواج جلبانه، يمكن اي حاجة نحبها بالبطاطا. حاصل راهو اللوبيا فما شكون ما يعملهاش بالبطاطا جملة، يقول لك هي لوبيا والا جلبانه ما نعملهاش بالبطاطا جملة. اما انا نحب الحقيقة فيها البطاطا الحق، كل واحد وشنو يحب. زدت هنايا شوية ملح للمرقه، طب باش نخليها تطيب، وبالطبيعه نقعد نتفقدها، مش هكاك نخليها تطيب ونمشي. وانا بطبيعتي هاني في الكوجينه عندي هذوما باش نخبيهم وحاجات باش نرجعهم لبلايصهم. ولله محمد رسول الله. باش نعمل مسحه زاده للكوجينه. عرفتوا كلي نغتنم الفرصه، لازمني نغتنم كل لحظة بنتي فيها راقده. واش باش نعملو؟ لازم ها لازم منه هذايا الفطور، ولازم منه التطيب وكل شيء لازم منه. توا لهنا عندي كعبتين بطاطا باش نقصهم في اثنين. راه قعدت من قبيل نزيد في الماء والكل، يعني امورها واضحة. كان عندكم زاده كيف كيف variante فلفل برعبيد. انا juste عندي فلفل اخضر باش نحط فلفل اخضر، عندي شوية زيتون ومن بعد باش نحط شوية زيتون وهكا بطبيعة اللوبيا. هنا نشلل في اللوبيا، انا نشللها بالكدا بالكدا. صاي كملنا شللناها. كملت لهنا شللتها بالباهي. تو باش نحط نرميها نخليها تعمل غلوه كيف ما قلت لكم. بسم الله. انا موطي عليها في الغاز على الاخر. وفي الاثناء لهنا عندي شوية زيتون باش نحطه، وعندي بالطبيعة القرن الفلفل الاخضر ما يخطاش ما يغيب على طعام كيف ما يقولوا، والله ما يخطانيش جملة. وهنا هيك عندي الزيتون الاكحل. كنت نتمنى كان جي عندي فلفل برعبيد، ما الله غالب ما عنديش، اللي عندي هذايا حطيته بالطبيعة. ولا هنا قبل ما ندخل للكوجينه حبيت هكايا juste هكا عملت فيديو صغرون، حبيت نوريكم ال produit هذاك. انا محالة كل مرة produit يعني في بيت البانو، ما نشدش في نوع معين. هكا عملت هكايا طشه على البانو، حاجة مع التواليت على بابو، نخليه من با هكاك 5 دقائق ونعملو هكا بالكدا، ومن بعد ان شاء الله يخرج يلمع. شنو اخر عليه؟ وكملنا عاد فطرنا من بعد، عاد كملنا فطرنا في نخرج حديث في حديث، كملنا فطرنا. والعشيه طويلة الحقيقة خاطر ما خرجناش، راجلي ما يخدمش. قلت شنو باش نعمل يا ربي، وشوفوا الطقس كيفاش ولا وكل. قلت خليني نعمل هكا براد تاي اخضر، عندي التاي الاخضر، قلت خلينا نعمل شوية تاي اخضر وعندي شوية بشكوت والكل، قلت خلينا نعمل هكايا قعيده كيف ما يقولوها. هذاك هو شنو عملت. déjà هاني لهنايا دخلت للكوجينه، حطيت طيبت والكل. حبيت نوريكم زاد الطقس باش تشوفوا معايا الطقس هذا يشجع على كاس تاي والا على قهوة. بالحق سبحان الله الطقس هنا في ساعة تقلب. اما نتصور انا طويكه من هنا للقدام ان شاء الله باش تسخن، يعني ما عادش باش يخوف هذاك. شنيا ساي سخنت déjà حتى في الدار سخونة، عرفتوا كل واحد يبدا سخونة. هكا هاو لهنا هاني عندي زاد jus كيف كيف، حطيت jus هو حلو على الاخر، انا ما نجمش نشرب منه، juste عبيت الراجلي وحطيت لهنا كاس البشكوتو هذايا. قداش لقيتو حلو، ملفه ناخذ النوع على الاخر. المرة هذيك كي مشيت انا وراجلي الكوفلاند لقيت هذاك خذيته، خذيه لما حاله هو حطه. اما انا ملفه ناخذ نوع اخر من اديكا يبدا باهي بالشوكولاته وكل، وماهوش حلو هكاك، هذا حلو حلو على الاخر. والله لين قعد هكيك، عرفتك اللي الباكو اللي بقى فيه قعد هكيك، كل مرة هيا كولو كولو بشكوتو لين قعد. هكا لهنا هيك عندي حطيت التاي déjà ها طاب، لا اله الا محمد رسول الله. وكهو هذه هي كانت عشويتي انا الحقيقة، يعني حاجة سهلة، حاجة بسيطة، حاجة ما تشدنيش برشا وقت، ما تشدنيش برشا وقفه في الكوجينه. Juste عندي هناك شوية بندق، شوية بفريوه وجوزه والكل، حطيت قلت خليني نحط الكيسين، وبنتي مش مخليتني وحدي بالطبيعة تحب تمد يديها. وعندي شوية شيبس كيف كيف هزيته ومشيت للسهله. لهنا حبيت نوريكم هكا المناظر الطبيعية من السهلة. شوفوا كيفاش déjà هكا الشمس متخبيه، سي الغروب هنايك. هكا هو هذا هو فيديو نتاعي، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنسونيش في les likes و les commentaires المزيانين، وان شاء الله يا ربي استنوني في فيديوهات اخرين. وانتم راكم اللي تشجعوني، وانتم اللي تخلوني ديما نهبط فيديوهات. ما شجعوني عادة، ما تخلونيش نبخل بالحق. انا راني عرفتك اللي يبرد عليا نبخل جملة، نولي ما عادش نهبط جملة. Pourtant راهو الفيديوهات هذوما مصورتهم عندي برشا، تويكا وين لقيت الوقت وهكا وين تشجعت شوية، خاطر عندي صاحبتي ديما تقول لي ماكش عندك برشا ما هبطتش والكل. باش.